سلام خوتي خواتاتي، كي راكم؟ غايا لاباس؟ انا صافا الحمد لله. دونك كيما راكم تشوفوا ولا vous l'avez remarqué, c'est le matin وراني دايه ولادي يقروا. وشوفوا je viens de هذا وراني نشوف بنتي راهي لابسه لو جيلي تاعها نص نورمال ونص مقلوب. allez comprendre mais معليش c'est pas grave. voilà البنات. وهنا حبابي بغيت نبارطاجي معاكم ان repas qu'on va faire pour le midi اللي ما يديريش الوقت باسكو كيما على بالكم انا ولادي يفطروا في الدار. دونك كيما شفتوا قطعت لي كاروت en petit dés و j'ai fait de même avec les pommes de terre و فورت البيض في هذا كوكيو. Et je vais faire de même donc pour les carottes et les pommes de terre. و غادي ندير لهم المرقاز وفوق. دونك فطور خفيف وصحي وما يديش بزاف الوقت. دونك حبابي هنا مورا اللي فورت هذاك البيض غادي نفور لي كاروت و لي بوم دو تير. ساشي كو هذا كوكيو فور تاني. دونك فوالا je vais le régler. ندير هذوك لي ليغوم يفوروا pendant 10 minutes. ونروح نجيب ولادي بيان سور من ليكول. دونك نخليه جو لو بروغرام وكي نجي نلقى لي ليغوم تاوعي فارو وحبس وحده. Donc حبابي هنايا j'ai récupéré mes deux grands où je suis devant l'école تاع la petite. Donc les grands ils sortent à 11h15 ou la petite elle sort à 11h30 plutôt. Mais voilà, toujours la maîtresse تاع la petite تخرجهم toujours en retard. La preuve il est 29 où il y a que quelques parents سايوالفنا رانا نجو حنا تاني en retard. Voilà. Donc اليوم ça va راهي خرجتهم à 32. D'habitude ça va jusqu'à 40. Mais bon والفناها. هنا حبابي كيما راكم تشوفوا انا ما خرجت من لا فواتور باسكو ما نقولكمش الحمان راه بزاف السمش راهي تقعر حبابي. و فوالا دونك انا قعدت في لا فواتور راني نقارع ا لومبر. دونك غير نشوف quelques enfants خرجوا نروح je m'approche ou je récupère ma fille bien sûr. Voilà حبابي كيما قلت لكم راهي 32 و سي بون j'ai vu quelques enfants sortir. Donc انا غادي نخرج et je vais récupérer ma fille. وهنا حبابي كيما راكم تشوفوا pour la salade تاع لي بوم دو تير قلحت شويه مع النوس. وهنا فوق هذوك لي ليغوم غادي نزيد البصله اللي قطعتها رقيقه والبيض اللي فورته وثاني نقطع لي طوماط وبيان سور نزيد فوقهم المعنوس والملح وشويه زيت زيتون
et voilà. Donc d'habitude نزيد فيها شويه معين شويه طون. Mais aujourd'hui, voilà, j'ai décidé de la faire haka, toute simple, avec ce que j'ai. Voilà, حبايبي. هنا حبايبي كما راكم تشوفوا راني نزيد لها شويه ملح. وبيان سور l'huile d'olive. هاد l'huile d'olive جابوه لي من البرتغال. دابيتود يجيبوا لي تاع قبايل، مي انا تاع قبايل نديره غير لي ماسك فوالا لي ماسك لشعري فوالا. مي هذا تاع باسكو فريمون تاع قبايل جاي شويه قاطع، و تاع البرتغال جاي خفيف. صافا شيري. وهذاك هو الغطا حبايبي اللي شفتوه. وهنا سي بون جو غادي نرجع بنتي ليكول. وهنا حبابي مورا اللي حطيت ولادي à 13h30 à l'école j'ai décidé باش ندير ان ماسك لوجهي باسكو راكو عارفين من رحت لمارسي وجابلين بلوس هاد السمش تاع لي فايفيان à l'école فريمون راني نحس وجهي شويه متضرر. دونك هنا حبابي كيما راكو تشوفوا هذا سي ان غوماج. il est très très bien وانا متعوده عليه، نقد نخليه دي زور في وجهي ما يدير لي والو. دونك هنايا كيما راكم تشوفوا حبابي درت ان كويير تاع الويل دوليف كيما قلت لكم، ماشي المشري ولا هذا الويل دوليف انا مخليته غير لي ماسك. دونك ندير به الماسك لوجهي لشعري، دي فوا جو في ان غوماج بور لو كور مع شويه قهوه فوالا اللي هو هذا داير. دونك هنا حبابي كيما قلت لكم في هاد لا طاس اللي مخليتها اكسبري لهاد لي ماسك ولا لي غوماج. دونك درت اون كويير تاع الويل دوليف وزدت لها اون كويير تاع هاد الميل اللي جبته من واحد لا كويات جوست ا كوتي. دونك دايرينه هما وغادي نزيد مغرف قهوه ومغرف سيترون. اللي عندهم لابو سنسيبل يقدروا يقلعوا السيترون، مي انا عندي جوستومون لابو سنسيبل. مي كي ديروا هذاك الويل دوليف دونك انا ما يدير لي والو، ندير كوميم مغرف تاع سيترون وما دير لي والو. دونك هنا حبابي كيما راكم تشوفوا خلط كلش وغادي نخليه شويه يروبوزي هاد الماسك واحد 10 مينوت ومن بعد نديره في وجهي فوالا في مون فيزاج ونقعد نغومي تو دوسمون بيان سور ما تزيروش. دونك vous pouvez rester هكا ديروا دي cercles autour de votre visage pendant واحد 5 à 10 minutes ما يدير لكم والو صحي. فوالا حبابي. دونك هنا حبابي كيما راكم تشوفوا غادي نوريكم في يدي. دونك يديا ما نقولكمش كيفاه ولاو مع سورتو كيما انا نسوق ودي فوا ننسى ندير لهم لا كريم تاع وقايه السمش. مي دوك ولو كحلين ما نقولكمش حبابي. دوك شوفوا فوالا هادو هما لي موفمون اللي ديروهم تقدروا تستعملوا كيما قلت لكم لوجهكم ليديكم لو كور. دوك انا غادي نديره ليدي فوالا وغادي نقومي فوالا بهاد لا فاصون حبابي. وكيما قلت لكم يديا راهم مضرين
باسكو فوالا السمش تضرب فيا في لا فواتور. فوالا ها هو لو ريزولطا حبابي. و pourtant j'ai pas gommé longtemps درته vite fait bien fait. شوفوا لا ماكي اللي راهي تحت راه فيها كي لا بو مورت فوالا. وهذاك لوندغوا اللي غوميته راه ليس ويبري. فوالا حبابي. Alors les enfants, c'est fini? Oui. La journée est finie? Oui. Vous êtes contents? Oui. C'est bien? On dit toujours oui, mais oui. C'est vrai. وهنا حبابي كيما شفتوا معايا هذاك هو لو فيزاج تاعي مورا لو غوماج. ومورا اللي رحت جبت ثاني ولادي. دونك فوالا وجهي راه نات. دونك انا ما فيلميت لكمش افون مي جو برومي كان فريمون متضرر بزاف سورتو مع السمش وسورتو مع البحر. وما نقولكم سورتو كي نقعدوا دي زور تحت السمش. و en plus je me suis pas protégée, j'ai pas mis de casquette ولا فوالا. هنا حبابي en principe مورا ليكول جيت لهذا سونتر استيتيك اللي يخدموا لي زونغل كوافور يخدموا لك ميم لا سيلويت تاعك باش نشوف لا راهم يدو ديريكتومون ولا يدو با رونديفو باسكو كي كان لو كونفينمون كانوا مبلعين. و فوالا دونك كي حلو مانيش عارفه كومون سا مارش. جو سوي فوني مو رونسيني. وولادي غير شافوا هاد اون فاس لهداك السونتر استيتيك فوالا كان كاين هاد البارك غير شافوه ولادي قال لك والو نلعبوا فيه خلينا شويه نلعبوا باسكو هو تاني كان مبلع كان انتردي aux enfants ما كانوش قادرين يشوفوا بصح ما يقدوش يلعبوا فيه. و جوست ا كوتي لهداك سونتر d'esthétique plutôt كان كاين تاني بوم دو بان. دونك كوم سيتي با بريفو انا ما جبت لهم والو. دونك شرينا من عندهم فوالا دي غلاس etc. Donc maintenant je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine.